يا ديمة خير وعطاء ويمام نقاء وسخاء، يا نجما شع فأبهجنا، يا شعلة نور وضاء. يا ديمة خير وعطاء ويمام نقاء وسخاء، يا نجما شع فأبهجنا، يا شعلة نور وضاء. يا ديمة بذل تعطينا، هلت بعطاء تسقينا، أقبلت فأزهرت الدنيا والبشر توالى يحوينا. يا ديمة بذل تعطينا، هلت بعطاء تسقينا، أقبلت فأزهرت الدنيا والبشر توالى يحوينا. يا ديمة خير وعطاء ويمام نقاء وسخاء، يا نجما شع فأبهجنا، يا شعلة نور وضاء. يا ديمة خير وعطاء ويمام نقاء وسخاء، يا نجما شع فأبهجنا، يا شعلة نور وضاء. بالخير رويت الأجيال وبه أحييت الآمال، فشدت كل الدنيا فرحا زهرا نينا غصنا مالا. بالخير رويت الأجيال وبه أحييت الآمال، فشدت كل الدنيا فرحا زهرا نينا غصنا مالا. يا ديمة خير وعطاء ويمام نقاء وسخاء، يا نجما شع فأبهجنا، يا شعلة نور وضاء. يا ديمة خير وعطاء ويمام نقاء وسخاء، يا نجما شع فأبهجنا، يا شعلة نور وضاء. يا صرحا بالحكمة شادا وبحب قد فاق وسادا، أعطى وسقى طور فرقا أتقن بالبذل الإعداد. يا صرحا بالحكمة سادا وبحب قد فاق وسادا، أعطى وسقى طور فرقا أتقن بالبذل الإعداد. يا ديمة خير وعطاء ويمام نقاء وسخاء، يا نجما شع فأبهجنا، يا شعلة نور وضاء. يا ديمة خير وعطاء ويمام نقاء وسخاء، يا نجما شع فأبهجنا، يا شعلة نور وضاء. يا ديمة بذل تعطينا، هلت بعطاء تسقينا، أقبلت فأزهرت الدنيا والبشر توالى يحوينا. يا ديمة بذل تعطينا، هلت بعطاء تسقينا، أقبلت فأزهرت الدنيا والبشر توالى يحوينا. يا ديمة خير وعطاء ويمام نقاء وسخاء، يا نجما شع فأبهجنا، يا شعلة نور وضاء. يا ديمة خير وعطاء ويمام نقاء وسخاء، يا نجما شع فأبهجنا، يا شعلة نور وضاء. بالخير رويت الأجيال وبه أحييت الآمال، فشدت كل الدنيا فرحا زهرا نينا غصنا مالا. بالخير رويت الأجيال وبه أحييت الآمال، فشدت كل الدنيا فرحا زهرا نينا غصنا مالا. يا ديمة خير وعطاء ويمام نقاء وسخاء، يا نجما شع فأبهجنا، يا شعلة نور وضاء. يا ديمة خير وعطاء ويمام نقاء وسخاء، يا نجما شع فأبهجنا، يا شعلة نور وضاء. يا صرحا بالحكمة شادا وبحب قد فاق وسادا، أعطى وسقى طور فرقا أتقن بالبذل الإعداد. يا صرحا بالحكمة سادا وبحب قد فاق وسادا، أعطى وسقى طور فرقا أتقن بالبذل الإعداد. يا ديمة خير وعطاء ويمام نقاء وسخاء، يا نجما شع فأبهجنا، يا شعلة نور وضاء. يا ديمة خير وعطاء ويمام نقاء وسخاء، يا نجما شع فأبهجنا، يا شعلة نور وضاء.
يا ديمة بذل تعطينا، هلت بعطاء تسقينا، أقبلت فأزهرت الدنيا والبشر توالى يحوينا. يا ديمة بذل تعطينا، هلت بعطاء تسقينا، أقبلت فأزهرت الدنيا والبشر توالى يحوينا. يا ديمة خير وعطاء ويمام نقاء وسخاء، يا نجما شع فأبهجنا، يا شعلة نور وضاء. يا ديمة خير وعطاء ويمام نقاء وسخاء، يا نجما شع فأبهجنا، يا شعلة نور وضاء. بالخير رويت الأجيال وبه أحييت الآمال، فشدت كل الدنيا فرحا زهرا نينا غصنا مالا. بالخير رويت الأجيال وبه أحييت الآمال، فشدت كل الدنيا فرحا زهرا نينا غصنا مالا. يا ديمة خير وعطاء ويمام نقاء। मदीना इस्लामिक रिसर्च सेंटर 6 डिपार्टमेंट्स में तालीम और तरबियत, दावत व तबलीग और खिदमत खल्क के 40 से ज़ायद प्रोजेक्ट्स में मसरूफ़ अमल है। हमें इसमें आपका ताउन दरकार है। आइए इस अजीम मिशन का हिस्सा बनिए।